أسوار المدينة هناك شيخات أضعن رقص الخيط نشيد البهجة حين رقصنا رقصة الخلاء على إيقاع الأمازيغ لما ينقرون البنادير ويوقدون الرعشة بأقداح أحيدوس الساحرة. خيط المتعة يتأجج، نصيح إلى وجع الكمنجة ونتلطخ بدم الحجلات واليمام. وحدي بقيت أطرز نسخ الذكرى في وشم راقصة، وأرى الأجساد المختلطة في الأحيدوس توهم بالرحيل تارة وبالالتحام تارة وبالصمت تارة. وشيخات الأطلس ما زلن يرقصن على نقرات البنادير كأن رقصة الجدب معطف النسيان. وبقيت وحدي، وبقيت الذكرى مطرزة في وشم تلك المرأة الراقصة. أنا أدري وهي لا تدري أن جسدها يتكلم لغة تقصيني من الحضور في خدرها. أنا أدري وهي لا تدري أن عريها يتدفق شرارات ويشتهي جسدا هو فقط جسدي. نعم أنا أدري وهي لا تدري أنها فراشة تحترق في نقطة الضوء المتساقط عليها من ثقب داخل الحفرة أو داخل الغرفة أو في ثلثنا الخالي. اجتمعنا نصيح إلى وجع الكمنجة نغني معا نشيد الوداع، سقوط الحب، رحيل غجر لمدن منسية فرت هاربة من الزمهرير والصقيع وسقوط العشق. قلت وداعا ها وشمك جمرة في رماد الأيام يحترق في ذاكرتي بأطياف أعراسك. عميقا قلت في صحتك احتفالا بجسر أبدا بيننا لم يمتد. هذا خبزي وهذه سجائري تبحث لها عن سقف بيت كي لا تكون ذاكرة الوشم رقصة الموت كي لا تسقط في مخالب الغياب. قالت وداعا، قلت وداعا. قالت وليكن، فالعزلة والموت هما إيقاع الهزيمة. فالعزلة والموت هما إيقاع الهزيمة. انتحار النوارس في البحر، ارتعاشات الهارب، لحظة الصمت. قلت انتظري انتظري، هاك تفاحة الخلاص وتعالي نمارس حبنا قليلا ولو في تلك المزبلة. نعم ستعيقنا المعلبات الصدئة قليلا ويدمينا الزجاج المدقق قليلا، لكننا سنكون قد طردنا عنها تلك الرائحة. قالت كفى، قلت كفى، هذا عشاؤنا الأخير. إن شئت اجعليه وشما أو اجعليه ذكرى أو اجعليه إن شئت ما شئت، لكنه رغما عنا سيظل ثلثا خاليا هناك خلف أسوار المدينة أو خلف أسوار البلد أو خلف شمس الأرض. نجتمع عنده قليلا نصيح إلى وجع الكمنجة المنتحرة فوق كراس ليل أخرس. نغني معا صرخة الأطلس ونرقص
لما ينفرون البنادر على إيقاعات الصمت احتفالا بذكرى الانتهاء. ودعمكم تجدر الإشارة إلى أن هذا الأرض مرتجل لم يتم الاستعداد له مسبقا. هادشي مرتجل والله مرتجل. تبارك الله عليكم. قد وفقنا في هذا العرض إلى عرض آخر إن شاء الله نلتقي دون مناسبة، نلتقي لأجلنا نحن، لنحتفي بدواتنا، لنحتفي بالفرح، لنحتفي بأمل في سلام وحب دائم. نرجو أن لا يكون هذا الأمل من المحال. شكرا لكم. إذن شكرا لكل من ساهم في إنجاح هذه الأمسية الشعرية تحت ضوء الشهور. شكرا لكم جميعا، ولكن غنطلب منكم واحد الطليبة، كاين واحد الاستراحات شائعة فكم بغيناكم كاملين بكم تبقاو معنا فيها، واخا؟ وشكرا لكم كاملين فرج الروماني. شكرا لإيفا باند في شخص سي مصطفى وأخت كوثر، وشكرا أيضا للإعلامي الكبير يحيى بن حسن على التعريف الذي قدمه على الأرض، وشكرا لحضوره معنا. هناك ملتمس بإضافة نص آخر سأحاول أن أستحضره من ذاكرتي، نص لا علاقة له بالأرض، ولكن اعذروني فكل نصوصي مظلمة نوعا ما حتى في الحب، وإن كانت علاقتي جميلة جدا في الحب. التي تحضر معي أستحضر في ذاكرتي دائما نصا الوحيد الذي أحفظه لسبب واحد فقط، لأن نص مبني على سورة مريم، يعني في تناص مع سورة مريم، وتناص في إطار البلاغة العربية، وفي إطار الشعر دائما يجوز للشعراء ما لا يجوز لغيره في الكتابة فقط. آيات الهجر. لست نبيا ولم أك أيضا جبارا عتيا، عيناك جعلت منهما قبلتي، كم صليت كم سبحت باسمك بكرة وعشيا. سلام عليك لا علي، إذ أنت المخيرة وأنا المسير في الوجد شقيا. على فراش الغياب يحتضر النبي بيننا، وبعد النبي قد أرتد، قد يقام علي الحد، وأنا أبدا ما عصيت كيف أنسى، وقد كنت شكورا سخيا. وإذ قال الله لروح لك جسدان معبدا ومقاما بهيا،
إن وصلت عشت جنتك، وإن هجرت روحك جئت أمرا فريدا. سلام عليكم آل الوجد النقي، موعدكم ذاكرة الله تحيون فيها، وللمكذبين جحيما وخسرانا كان مقضيا. يا أحمد سلام عليك إذ صدقت حبك، وجعلت من مقام بوحك مزارا زكيا.